الشريط بتاعت الواد بتاع اللي كان بيتكلم، اللي كان بيهدد ده، اللي زعناه امبارح ده. وانا قلت برضه الشريط ده نزعته امبارح، وقلت دي ليست رساله تهييج، وانا حريص ان احنا ما نهيجش، وحريص ان احنا نخلي الناس تبقى اعصابها مرتاحه. انما لما شفت هذا الكلام قلته كحاجه، وبلغت حتى بيه، قلت له يا جماعه بلغوا اخواننا السودانيين هناك بهذا الكلام. قلت له يا ابني حتى انا ضحكت عليك وطلعت صورتك اهو عشان لما هتروح المطار يمسكوك. طلع انه كلهم كده، طلع انه كلهم زي الولد ده. هنشوف الشريط مع بعض، ورونا الشريط يا جماعه. اقسم بالله المجازر هاتوا من اوله لاخره. تحدث في السودان انتم الذي سيتكبد الخسائر هذه، وحتكتب على ظهوركم، لأنه المصريين لسه لحد دلوقتي بيكذبونا على حتى الأموات اللي توفوا 8 جزائريين. احنا عندنا حتى الصور بتاع الأموات دول، ما فيش حد حيكذب على أموات. هذه ما تدخلش في العقل، مش حتدخل العقل انه انسان يقول لك في اموات وما نكذبش في امور زي دي. اقسم بالله انتم من وصلنا لهذه الامور، انتم اللي وصلتوا روحكم. وحتشوفوا الجزائريين اللي راح يروحوا السودان مش الجزائريين اللي راحوا مصر. الجزائريين اللي راحوا مصر دول ناس عقال، دول دكاتره، اكثرهم مش من الطبقة الراقية. دلوقتي مع وصول تذكرة إلى 5000 دينار جزائري اللي راح يروح للسودان، دول ما يعني خاطي الجزائريين ما يديوش من عندي النقطة، راح يروحوا ثالث المجتمع اللي ما يشتغلش، اللي ما تبكيش عليه يمه، اللي أمه مش حتبكي عليه، مش حتعيط عليه، حيروح يتفرج. وقال لك مش عايزين كأس العالم، عايزين نرجع حق اخوتنا اللي توفوا في مصر. وحتشوفوا عمر أديب I'm sending you this message. أنا نبعث لك هذه الرسالة ليك أنت من سيتحمل هذا وصل لخوتنا الجزائريين. والحرب اللي وقعت دفعتني اني نقول انا ما نحبش نشم ريحه مصري، ما نزيدش نسمع بالمصار وكاع. مصر نحيتها من الخارطه تاع دماغي، ما كاش مصر. هاك نجحت في انك انسان جزائري كرهته في 80 مليون مصري، فيهم امام، فيهم استاذ، فيهم دكتور، فيهم صحفي، كرهتني فيهم كاع. وربي شاهد باللي انا بك انت كرهتهم كاع. معليش راك نجحت. الناس راح يقولوا بلي انا مهبول، انا مقود، معليش ما يهمنيش. وش درتوا؟ وش زرعتوا؟ راح تحصدوا. راني نسمع دوكا وكنت تسمعوا في لا فيديو. رضا سيتي ساز يبكي باش تبكي راجل يحب لك، عشان تبكي راجل. وقولوا دي اوانطه وده كلام شوارع وكلام ما سمعتم به. وقع في الجزائر اليوم ما هو إلا مقدمة لنهاية العلاقة الجزائرية المصرية. مش عايزين علاقات دبلوماسية. ضربت الفريق الوطني وكنا نتستر على العلاقات الدبلوماسية، قلنا دول إخواتنا ودول أشقة وبيناتنا تاريخ. اليوم أثبتتم لنا أنه